السلام عليكم، كيفكم حبايبي؟ اليوم جاي لكم فيديو جديد. فيديونا اليوم عن skin دام رويال الجديد. اصدقائي اليوم رح نحرق قبل ماكينة. قبل ما نبلش بتمنى من كل يصلي على النبي، يشترك في القناة، وخلينا نبلش حرق الماكينة. ان شاء الله يطلع لنا، نتوكل على الله، نضرب اول 10 سبنات. خايف نرجع 10 سبنات كمان، ما شاء الله. مرة ثانية 10 سبنات ان شاء الله ال skin. يمكن ما في شي. لا والله يا جماعة طلع عنا، بسم الله الرحمن الرحيم، نفس هذا. و10 مرات ال spin. ان شاء الله ال spin يكون موجود. لا، خلينا ناخذ الجوائز. نفتح 10 spin كمان. ناخذ عادي، نفتح بطاقة هيك عادي. هلا دخلنا بدنا نحرق بال gold، يا رب. بسم الله، ما في شي. نقول بسم الله يا رب، ان شاء الله يكون spin. لا، صار lucky 131. يا رب ال spin، ان شاء الله يكون ال spin. لا، صار كم مرة طلع لي يا جماعة هذا الأداء. وناخد كمان. لا، ناخد كمان، ان شاء الله يكون ال spin هون ان شاء الله يا رب. واخيرا اصدقائي حصلنا عليه. ولهون وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا في القناة، والسلام عليكم.